السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ كيف حالكم؟ إن شاء الله كويسين. معكم عزيز أبو عزيز gamer. اليوم جايب لكم مقطع جديد كيف انك تسوي مدفع بشري. هذا هو اليد اللي وراي، ويلا بينا نبدأ بالشرح. أول شي نعمل تجربة صغيرة لأورجيكم كيف بيشتغل. طبعا لازم تكونوا انه هيك تنط فيها، تنط عليها هيك بربع قلبها مشان. Wow، حطينا فوق السحاب. طب هلا بننزل، هلا بننزل. وصلنا. ليش هيك؟ يلا بينا نبدأ بالبناء. طبعا لازم تعملوا 7، 1 2 3 4 5 6، وهي 7، 1 2 3 صاروا 4 5، هي 7، 1 2 3 4 5 6، وهي 7، 2 3 4 5 6، وهي 7. يلا وهلا بنعبيه كل حواليها redstone. ونعبيها كلها مي، ونحط بلوكة بالنص. نعبي حواليها TNT. لا مهلا وش نعمل؟ تعالنا كانت نعمل هيك وهيك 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 وهيك. نحاول نقدر نعمل. ونمنا. خلينا نكمل البناء. وهي خلصت البناء، نحط redstone. وهلا نعبي TNT. طبعا نترك محل فاضي ل button. نجيب button، button يا button، نحط button هون. وهيدا هو. بس أول شي لازم نعمل بقى هيك ماما. فإذا كل ما كان عالي كل ما زبطت أكتر العملية، بس ما تعلو كتير، يعني حوالي 10 بلوكات أكتر هيك يعني كحد أقصى، يعني هيك حاجة مثلا. ننزل ما حطينا حتى. وهذا هو طريقة الشرح، ويلا بينا نجرب. هاي طبعا. وزبط المدفع. وي إن شاء الله اليوم وصلنا. إن شاء الله يكون عجبكم المقطع. إن شاء الله يكون عجبكم المقطع. وتحطوا like و subscribe و comment إذا كان في شي، وتشتركوا بقناتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.